السلام عليكم. فلوج جديد وهكلمكم فيه عن تجربتي مع الفريلانسر. ناس كتير حلم حياتها ان هي تشتغل في البيت من على جهاز الكمبيوتر او من على اللابتوب بتاعها او من على التليفون بتاعه، ويكون قاعد ومستقر في البيت ويشتغل من عليه ويجيب فلوس من غير ما يروح الشغل او يروح وظيفة او يروح شركة، او يكون عليه HR واقف بيرخم عليه، او يكون عليه مدير بيأمره او بيتعامل معاه بأوامر وخلص ده واعمل ده وسوي ده. الفريلانسر اللي هو تشتغل حر، تشتغل بمزاجك من الاخر، بس بمزاجك لازم تكون مرتب افكارك ومرتب انت هتعمل ايه. ففي الفيديو بتاع النهارده ان شاء الله هحكي لكم عن تجربتي الشخصيه اللي انا مريت بيها مثلا من 2013 او 2012 لحد 2023. انا تابعت فيديوهات كتير على اليوتيوب واتفرجت على فيديوهات كتير علشان اقدر اقارن ما بين تجربتي وتجربه ناس كتير. انا بصراحه ما لقيتش تجربه زي تجربتي. انا اتعاملت من حيث المجال بتاعي. تعريف بس للفريلانسر ده، والفريلانسر ده ممكن مش لازم يكون جرافيك ديزاينر، او مش لازم يكون بروجرامر، او مش لازم يكون فيديوجرافي او اي حاجه. يعني الحاجات دي كلها مش لازم يبقى كده. ممكن يبقى كاتب، ممكن يكون بيقدم خدمه تانية على جوجل، ممكن بيكون بيعمل اعلانات على الفيسبوك الاشخاص، ممكن يكون بيدير بيدجات على الفيسبوك. المجالات كتير جدا جدا. اي حاجه، يعني اي حاجه بتتقدم عن طريق النت. ممكن تترجم ترانسليت لاي حد، ممكن تشتغل ان انت بتسوق لشخص على الفيسبوك، بتصور له منتجاته وتظبطها له ان انت تنزلها على صفحه الفيسبوك. حاجات كتير جدا. يعني موضوع الفريلانس ده على ان انت تقعد في البيت وتشتغل لحد او تقدم خدمه على النت، موضوع كبير جدا، وانتوا اكيد عارفين يعني ان الخدمات كتير جدا. لكن انا اكلمكم عن تجربتي من حيث ان انا جرافيك ديزاينر. مرحلة الفريلانسر بالنسبة لي عدت بمرحلتين: مرحلة قبل الاحتراف ومرحلة بعد الاحتراف. الكلام مش مفهوم. قبل الاحتراف ده انا كنت هاوي، ما كنتش عندي خلفية بالسوق ولا عندي دراية بالتصميمات، او ازاي اجيب عميل اشتغل معاه فريلانسر، ولا واجيبه ازاي، واتفق معاه ازاي، اتفق مادياته ازاي، لو طلب مني مطبوعات، لو طلب مني شغل او الدور او الكلام ده كله، هل هقدر انفذه له ولا لا. مرحله الاحتراف ان انا كنت اشتغلت في شركات كتير وبقى عندي خبره وبقى عندي خلفيه كبيره وداتا كبيره عن السوق المصري، بقيت فاهم السوق بالظبط، السوق في قلبه ايه. والمرحله دي كانت السنه اللي فاتت. تعالوا بينا احكي لكم عن تفاصيل اكتر في مكان تاني. يلا بينا. اعتقد المكان هنا كويس. المهم يا سيدي، مرحلة وانا هاوي كان عندي اضطرابات فيها كبيرة جدا. ان انا في كلية وبدرس، او في مثلا لو قلنا 2012 ده ما كنتش في الكلية لسه، كنت مثلا في ثالثة ثانوي وتانية ثانوي واولى ثانوي والكلام ده كله. ففي الفترة دي انت محتاج فلوس، وعندك هواية ان انت عايز تشتغل في موضوع التصميمات المطبوعات وحوار المطبوعات والكلام ده كله، وفي نفس الوقت عايز تذاكر والجماعة في البيت ضاغطين عليك والكلام ده كله. المرحلة دي يجي لك اوردر، انت مثلا جالي كارت شخصي من حد زميلي، يعني بيقول لي انا عايز اعمل كارت شخصي. فانا قلت له تمام قشطة، اعمل لك كارت شخصي. انا مش عايز اقول لك انا قعدت 10 ايام اصمم في الكارت الشخصي ده، 10 ايام بالظبط بصمم في الكارت، علشان انا كنت مستني اي لحظه. فاهم يعني؟ ده يعتبر بالنسبه لي شغل فريلانسر، ان هو جاي اهو صممت له التصميم وبعته له على الواتس، وبعد كده دخلته له طباعه. فكانت دي بالنسبه لي اول شغل يجي احسه من غير ما اشتغل بقى في حاجه ولا اشيل حاجه ولا احط حاجه والكلام ده كله. مش عايز اقول لك ان هو كل شهر مثلا كان بيجي لي اوردر واحد، بس انا مش عايز اقول لك ان الاوردر ده مثابه مليون اوردر دلوقتي. كان فرحته وطعمه كان بيبقى خطير يعني من الاخر. في الفتره دي انا ما كنتش عارف ايه اللي هيحصل بالظبط، يعني ما كنتش عارف ايه اللي بعد كده ممكن اعمله. بس هي عدت الايام واحده واحده، وهي بدات تظهر لي الدنيا فيها ايه، ولا الشغل ده في قلبه ايه. بدات ازيد خبره لحد ما وصلت لمرحله الجيش. يعني اشتغلت في موضوع الهاوي ده حوالي 6 سنين او 7 سنين شغال، كل يوم بتطور عن اليوم اللي قبله، كل يوم بتطور عن اليوم اللي قبله. خدت خبرة كبيرة جدا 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 جدا. جه موضوع الجيش،
حياتي من حيث الجرافيك والتصميمات والحاجات دي كلها منقسمة لقسمين برضه، قسم قبل الجيش وقسم بعد الجيش.